الو، السلام عليكم. فيديو هذه بندير تاع الزيت جديد. كاع اللي عندهم الواطا جدد à partir de 2016، 2017، 2018، 2019، soit BM، soit Audi، soit Volkswagen، soit Porsche، كاين اللي عندهم Porsche، soit Volvo، soit Ford. هذا هو الزيت الجديد تاع كيما هذه Lube F تاع 030. Lube F هذه يديروها ل Ford Mondeo، الواطا جدد تاع Ford Mondeo. هذه الزيت de toute façon هذه ما بالك كاين في les concessions et encore في البلاد، je parle في البلاد، ماشي هنا، mais هنايا هنا كاينه. كاين Lube R هذه تاع رونو، الواطا جدد تاع رونو، كاع اللي عندهم les filtres à particules. وكاين le Lube P، PSA، Lube P تجي في البيجو وفي ال DS و Citroën ال nouvelle DS هذا. وكاين les Lube R Renault 17 530، هذه فاني تجي في les Renault، في les nouvelles Renault، les nouvelles Espace، nouvelle Scénic. وكاين هذه Lube V، هذه Lube V تجي في les Volvo، كاع les Volvo جدد. وكاين هذه Lube 2 530، تجي البورش، تجي الفولكس فاجن، تجي ال BM long life، وتجي المرسيدس. هادو تجي وتنجم تروح تبيها تل 20,000، تل 30,000، 30,000 ولا عامين هكا. وكاين هذه Lube G، Lube G 5 W 30 C1، هذه ça va sur هذه ça va sur la Ford فاني، تجي في la Ford، certains Ford. ولا خاصكم plus d'explications تاع l'huile اللي تجي في l'auto تاعكم، سولي juste ال numéro de série ونقول لكم وين اللي يجي l'auto تاعكم. هذا l'huile الجديد هذا تاع les nouvelles voitures. بصح اللي عنده l'auto جديده مكان لا يدير هذا l'huile 10 40 هذا وال cinq 40 هذا، في البلاد يبيعوه بزاف. هذا ما يجيش في l'auto تاعك، يبوشي لك ال FAP، يبوشي لك ال catalyseur، يبوشي لك كل شيء. بالك تنجم دير هذا، بصح لا عندك l'auto جديده façon قادر تبلوكي لها الموتور على جال الزيت، surtout هذا الوطا جديد. على هذيك ماشي غادي نقول لكم 5 W 40، هذه شا تقول، دي شا تقول، دي شا تقول، c'est pas la peine. هذه par rapport محسوب ال pays، الدول اللي عندهم البرد، ما عندهمش البرد، عندهم الحمان، ما عندهمش حمان. بصح هذه l'huile خفيفه، هذه خفيفه، هذه خفيفه، هذه ثقيله شويه، هذه خفيفه، والاخرين c'est خفيفه، الاخرين c'est خفيفه عليهم. على ذيك في البلاد ما ديرش، دير l'huile الجديده. L'huile عندك l'auto تاع 2018 ولا 2019، دير لها l'huile هذه 2018 ولا 2019، ça dépend la marque، ça dépend شا عندك، BM ولا فولفو ولا رونو ولا بورش ولا BM ولا فيراري ولا اللي بغيت، اللي بغيت. De toute façon الحقيقه اللي بغيتها، n'importe quelle marque l'auto اللي بغيتها، l'huile كاين تاع l'huile تاعها كاين 5 لتر ولا 7 لتر، وينجم يروح حتى ل 30,000 كيلومتر، حتى 30,000 كيلومتر ولا 2 ans. هادو الناس مساكين اللي ما يعرفوش، وكاين اللي يروحوا عندهم هذوك تاع ال lavage، يدير لهم l'huile ومن بعد يهرس له الموتور ولا ما على باليش، ما تولي تدخل له وتولي ما تشد له. المهم كل كاش حاجه ولا حاجه شوفوا، ارسلوا لي mail ولا حاجه وانا نقول لكم وين l'huile اللي يجي في l'auto تاعكم. هيا السلام عليكم.